ملقا بلا غسل تقلب جسمه أيدي الخيول والشمس تصهره ولكن كان في ظل ظليل والحور تدعوه إلينا يا ابن فاطمة البتول ها قد تجلى الله والحور تدعوه إلينا يا ابن فاطمة البتول هذه الجنان تزينت للقاك يا صبط الرسول تجلى الله كي يجزيك بالحظ الجزيل إنا لنغبط منزلا شرفته عند النزول يا كربلاء ما أنت إلا بقعة المجد يا كربلاء ما أنت إلا بقعة المجد الأثيل ما أنت إلا جنة الفردوس أو بيت الخليل قامت قواعده بكل مبجل شهم النبيل أنت النجاة يا كربلاء مشتاق زور الحسين أنت النجاة لمن يزورك من عزيز أو ذليل لكل الفخار نرتين كل الفخار يا كربلاء من حظ كل الفخار أرض المدينة راضة وبغداد بها ولا بلد نزلها إلا وأرى لكن وانت عليهم فيستي بالجثة رحمة الله عليك بالفايز وانت عليهم فيستي بالجثة وانت عليهم فيستي بجسم تضمنت طوبى إليك من تربى ينصاط يوم القيامة الجنة وين اللي مشتاق لزيارة الحسين خلي يجر وياي أويلي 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 طوبى إليك من تربى
يا الصاطعة يوم القيامة الجنة يا الله يوم القيامة الجنة مكتوبة أبدا فلا يتحاسب اللي يندفع إكرام للي تعفرت في تربتك خدين يا حسين كلنا نعتني لك كربلا نزور بس ما نوصلكم وننظر ذيك القبور ندخل الحاير بالبواجي ونطمل صدور ونحوم مثل الجلاب لا فارق حمي ونشوف عد رجلك علي حسين مدفون وتهيج زفرتنا ويقرح ماي لعيون ونتذكر وقوفك عليها بقلب محن الظهار وتصيح يا ابني قطعت بي ها راح قلبك هناك يا ولا وبعد الزيارة تروح للحاير الشيعة من مشهدك تطلع وتقصد للشريعة تزور القمر الأزهار أبو جفوف القطيع شيال رايتكم أسود